السلام عليكم، شلونكم شبابنا؟ اليوم جمعة وجمعة مباركة للجميع. هاي شباب تونا طلعناها الطيور من القفص. جمعة مباركة عليكم وعلينا شبابنا. عندنا فقرة شباب، الطيور هنا غربة، يعني طير من يجي طير ليش ما يحط وياك ما ادري. شباب علقونا بالتعاليق. شباب هسه راح نطير لكم. هذا اكو طير واحد هناك قمري باحمر يهبد. شبابنا الاعزاز، تحياتنا لكم شبابنا الغوالي اللي يشاهدونا اللي يعلقونا، تحياتنا لكم. هاي راح نطيرها لعيونكم شباب، هاي فوق 30 واحد راح نطيرها لكم شباب. هاي خد تصعد، خد تصعد، هاي هاي خد تصعد. صلوات على محمد وآل محمد. هاي حمام لعيونكم شباب. هاي باسمكم شباب، باسم المتابعين اللي يعلقونا، حبايبنا الغوالي، هاي لعيونكم شبابنا، هاي لعيون المتابعين. صلوات على محمد، صلوات على محمد وآل محمد. تحياتنا لكم شباب. شوية طير مثقلة. مشلعة عندي طيرة شباب، مشلعة. تحياتنا لكم شباب. هذاك حرب مطير هناك، حرب شباب. شوف النايمة على الحلة بالقوشي روحه. هذاك الحرب هناك، ذاك مطير الحربي. هذا الحرب وذاك شوفوه شباب مطير ذاك، وهاي مات طيارته. صلوات على محمد وعلى محمد. تحياتنا لاخوتنا الاعزاز اللي يتونسون بالحمام، تحياتنا لكم. ما ادري وين راح، اكو قمر هنا باصفر خاوض، ما ادري وين راح شباب. هذاك الحرب شباب جاي نسبة طيره يخاف، وين هاي طيره طايره فوق. شباب راح نعشيلها بكت تروح تخبط وياه. هذه شباب طيوري. شباب ما تشيل روحه، الطيور شوفن حله وعدها ابيض. تحياتنا لاخوتنا واعزازنا، تحياتنا للمشاهدين. هاي شباب ديش مالت الحرب راح اراويكم اياها. هاي اقرب لكم عليها الزون، ما تخبط عيون. هاي طيوري شباب. تحياتنا لكم شبابنا. شو جو مظلوم، شلون مظلوم؟ هذه شباب ما تجي شباب، ما جات تجي. تحياتنا لكم شبابنا، تحياتنا لاخوتنا الاعزاز اللي يشاهدوني اللي يعقونا، تحياتنا لكم. هاي لعيونكم شباب. هاي شكو واحد بطل يفك حمام، هاي لعيونه. يا الله، اللهم صل على محمد وعلى محمد. جمعة مباركة اليوم شباب، اليوم جمعة 16/2. اليوم من جو شمال هم مغيم، بس بيه هوا، بيه هوا شباب. شوف طير فوتي صرت تنصح. يا الله، صلاة على محمد. شوف طير شلون نايم على السطح. شوف شوف شوف، راح تحط، راح تحط. وين حطت على البيت هنا؟ شباب شو وين تعبانة؟ حطت. عافية، صلاة على محمد وآل محمد. يا اللهم صل على محمد وآل محمد. لا تحط على البيت هنا، هذا قد واحد حط على البيت هنا، إذا حطت علم على البيت. حطي. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. حط الباقيات، حطن. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى محمد. شوف نص الطير حاطط، نص الطير ما حاطط. شو تخافين؟ الشباب تخاف الطيور ويسقطونا. شباب اعطونا بالتعاليق. اللهم صل على محمد وعلى محمد. هذا حاطط فحط، طلع طياته قام يحط. حاطط الطيور شباب، يا الله وش وين ما يعينا نروح. اللهم صل على محمد وآل محمد. شباب حط قمرة وطفى والله. هذا شباب اكو قمرة حاطه هناك شباب. اكو قمرة حاطه هناك شبابنا دزاز. ها راح اراقبكم اياها. قولوا ما يتكذب شباب، حط على البيتونة شباب، راح ذاك الوقت تنزل شباب. هو حط على البيتونة ونزل وطار. هسه عندي ذاك الوقت تنزل، ذاك الوقت تنزل، ذاك تجي شباب. هو حاط هناك شباب، ذاك حاط هناك على البيتونة شبابنا. شباب وقت يطير يجي. تنزل طيورة، نزلي، تعال تعال نزلي. تنزل شباب، انا اريد انزلها. شباب وقت تنزل، اذا نزل صارت وياه شبابنا، ولا ما نزل ما صارت وياه شباب. ذاك جوعان شباب، على هالبيتونة، على هالبيتونة بالضبط حاط. راح اصعد لطيور بكت يصعد، اذا بكت يصعد يجي لي هنا عليه. ها وقع احمد، وقع. قال لكم البطل، هذا القمر هنا حاط. والله حاط بس ما ادري شلون طار. حط على البيتون هنا، حط على البيتون شلون شارع، حط على الماجد، حط على بيتنا نص البيتونة. جوعان. اما البارحة؟ ايه.